بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إذا نواصل معكم في هذه السلسلة سلسلة تمارين في الاهتزازات، واليوم إن شاء الله مع التمرين رقم 7 من ليزوسياسيون ليبر أمورتي، الاهتزازات الحرة المتخامدة. إذا في هذا التمرين عندي ان ديسك دو ماس غران تيرم، هذا هو لو ريون تاعو 2 زير. عندي هذا السلك هذا يغلي sur sa périphérie un ressort de raideur K، هذا هو، et un amortisseur de coefficient d'amortissement C. Une masse M هذه est posée sur un plan incliné، هاوليك ب 30 درجة، دقيقة نطلعو برك، فوالا هاوليك plan incliné de 30 degrés et relié à la périphérie du disque par un fil. هاوليك une autre masse suspendue à un fil inextensible كيف هذيك لا ماس هنا. وهنا عندي لاحظوا بلي عندي هنايا الريون ار، دونك هو لو ميم ديسك، برك كاينه حاجه سودي دو ماس نيغليجابل راهي مسوديه في لو ديسك تاعنا باش نقدروا نعالجوا لو فيل هذاك، بصح هو شنو عنده لو ريون تاعو ار موش 2 زير، باش من بعد نحتاجوها. هذه درناها دو ريون ار غرافي سور لا سيرفاس دو ديسك. لي فيل اولا ليبوتاز الاولى، لي فيل سون انيكستنسيبل. انيكستنسيبل واش معناه يا اخواني الكرام؟ انيكستنسيبل معناه نتعاملوا معاه وكانها موش نابض، نتعاملوا معاه وكانه ريجيد غير قابل للامتطاط. ايضا نون غليسون معناه ما يصراش انسحاب على الباكاره نتاعنا، اذا كي نقولوا يطلع بار الاخر يهبط بار، لانه لو كون انسحاب يقدر هذا يطلع لك بار ومن بعد يصرى انسحاب، الباكاره تضر في الفيت شويه الاخر ما يهبطش بتيطا، هذا يطلع بتيطا هذا ما يهبطش بتيطا. دونك هذه باش تفهموا الفائده تاع نون غليسون. يبقى لسان ماشي مذكور هنايا سون ماس، دو ماس نيجليجابل باش ما نعطولهاش انرجي سينيتيك، مهمله الكتله وعديمه الامتطاط ولا يوجد انسحاب. Le disque peut tourner librement autour de son axe horizontal fixe. لاحظوا لي ركزوا لي على فيكس، دونك ما عنديش الرولمون سنتريسم، ما عنديش لا كونديسيون دو رولمون سنتريسم. صح. اول سؤال ايطابلير ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون. كالعاده باش تكتب ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون اخواني الكرام لازم يكون عندك ام 0 بلس كا 0 بلس سي 0 تيتا بوان est égal à 0. ام 0 منين نجيبها؟ نجيبها من السينيتيك. كا 0 منين نجيبها؟ نجيبها من انرجي بوتونسيال. سي 0 منين نجيبها؟ نجيبها من انرجي دو ديسيباسيون. صح. نبداو اخواني بلينرجي سينيتيك تي. الانرجي سينيتيك واش عندي اخواني الكرام؟ تبعوني. pour l'énergie cinétique اخواني الكرام عندي تاع لو ديسك، عندي تاع لا بوتيت ماس ام، وعندي تاع لا ماس سور لو بلان انكليني كيف عندها ام. دونك عندي 3 انرجي سينيتيك. 3 انرجي سينيتيك اخواني الكرام. جو بونس راني غلط في لا ديستريبيسيون تاع الفيديو، اسكو راني غلط ولا راني صحيح؟ نو راني صحيح، عفوا اذا راني انقطاع. نرجعوا تي. الانرجي سينيتيك راح تكون عندي تاع لو ديسك زائد تاع لا ماس سور لو بلان انكليني زائد تاع لا ماس سسبوندو هذيك. صح. نبداو لو ديسك كالعادة ان دومي لا ماس لا فيتاس دان بوان بي au carré plus 1 demi le moment d'énergie par rapport au point P θ point au carré. إذا دينا بي يا جماعة هو هذا، تبعوني نعاودو نرجعو لينونسي تاع ليكزيرسيس. إذا دينا لو بوان دو روتاسيون هذا نسموه أو، إذا دينا بي هو الأو، حتما
لا فيتاس تاع او تساوي الصفر، سي ان بوان فيكس. دونك باختصار نقدروا نقولوا بلي هذه تروح للصفر، صح. اذا نقدروا نلخصوا الانرجي السينيتيك تاع الديسك ان دومي لو مومون دينيرسي بارابور ا او تيتا بوان كاري وتساوي ان دومي ان دو زيرو كاري، ديال لو ريون تاعو دو زيرو، دو زيرو كاري سور دو تيتا بوان او كاري. هذا فيما يخص الانرجي سينيتيك نتاع لو ديسك، صح. الان l'énergie cinétique تاع لا ماس sur le plan incliné هذه، صح. هذه راح تساوي كيف كالعادة ان دومي ان في d'un point P au carré زائد ان دومي le moment d'inertie par rapport au point P تيتا بوان. أنا عارف باللي هذا لا ماس دير ان موفمون دو ترانسلاسيون بور، دونك ما عندي اوكان موفمون دو روتاسيون. دونك في هذا دون سو كا تيتا تساوي الصفر، دونك هذه كاملة تروح. يبقى لي لو بوان اللي نديه بي، عفوا ندي بي، نديه هو لو سونتر دو غرافيتي. لو سونتر دو غرافيتي il se déplace avec un déplacement x، هو عطاوه لي x. دونك كي نجي نكتب، نضطر نروح نبدل الصفحة، أيوه إخواني. كي نجي نكتب الآن مازال لي مع تاع لو بلون انكليني، راح تجيني هما الان دومي لا ماس لا فيتيس دو بوان جي. دونك شكون لو بوان جي؟ هو لو ديبلاسمون اكس، دونك اكس بوان او كاري، صح. اكس إخواني الكرام واش يساوي؟ إذا هذه دارت بتيتا، إذا لو سيلندر ضرب ان لونغ تيتا، هذا ولا بد راح يمشي اكس راح يكون دو زير تيتا. هذا هو اكس. علاش؟ لأنه قلت لكم قبيله تتذكروا لو فيل ما عندناش ان غليسمون و ان اكستونسيبل. دونك لابولي تاعنا ولا لو ديسك تاعنا راح يدور تيتا، شحال يمشي؟ يمشي اكس تيغال دو زير تيتا. علاش دو زير؟ لأنه لا ماس راهي مربوطة في لا بيريفيري اللي قلنا باللي القطر نصف القطر عفوا هو دو زير. إذا هنا راح تخرج لي ان دومي ان 4 ار au carré تيتا بوان او كاري. نحو القوس هذا ما نحتاجوش. هذا باش ما تغيسليش هو الاكس بوان او كاري، خلوها بجهة. نجو دوكا تاع لا ماس سسبوندي هذه إذا دارت هذه بتيتا، هذه راح تطلع ار تيتا. علاش؟ لأنه راهي مربوطة في ار. دونك أنا راح تجيني ان دومي ان شحال تحرك هذه؟ تحرك باش، دونك اش بوان او كاري. اش بوان واش راح يساوي؟ راح يساوي ار تيتا. دونك راح تجيني ان دومي ان ار او كاري تيتا بوان كاري. الآن إخواني الكرام نجي نكتب لينيرجي توتال، كاع فيهم ان دومي نخرجوهم فاكتور، كاع فيهم تيتا بوان نخرجوهم فاكتور. نجي الآخر كان سي لو مومون دينيرسي. لو مومون دينيرسي كان هو جانا ان 4 ار او كاري سور 2 زائد، تبعوني، زائد هنا واش عندي 4 ام ار او كاري، 4 بتيت ام ار او كاري، زائد هنا واش عندي زائد ام ار او كاري. دونك ام زيرو، دونك نقدر نكمل هنايا ان دومي، هنا تولي لي 2 ام ار او كاري، اجل 4 مع 2 زائد 5 ام ار او كاري. عفوا هنايا بوتيت ار، كملت بوتيت ار
هنا كملت بوتيت ار ثيتا بوان او كاري. هذه إخواني الكرام هذه نسموها ام زيرو. حنا قلنا لازم نلقاو ام زيرو كا زيرو سي زيرو. إذا رانا تحصلنا على ام زيرو. نروحو إخواني الكرام الآن نحسبو لو سي زيرو. دونك سي لينيرجي بوتونسيال. لينيرجي بوتونسيال إخواني الكرام لاحظوا معايا باللي عندي تاع لو غوسور، عندي تاع لا بوتيت ماس هذه، عندي تاع لا ماس هذه. لو سيلندر ولا لو ديسك تاعنا راهو يدور في بلاصتو، دونك ما كاينش تغيير في الارتفاع تاع مركز العطاله، وبالتالي ما عندوش انرجي بوتونسيال. بسم الله. الحمد لله. اذا اخواني نجو نقولوا بلي عندي لينيرجي بوتونسيال دو غوسور زائد لينيرجي بوتونسيال تاع لا ماس سور لو بلون انكليني زائد لينيرجي بوتونسيال تاع لا ماس سسبون. شكون تدخل شكون تروح، انا راهو تاخذوا رايي من دوك نقول لكم. تبعوني من بعد نحسبوها، نقدروا حتى نبرهنوها. عفوا نبقى نمرها تفري شويه. اذا انا نقول لكم بلي هذه تروح وهذه تروح. لماذا اخواني الكرام؟ شوفوا معايا. نجي نشوف اش هذا، نلقى بلي ار تيتا، دونك ماهوش بالكوسينوس، ماهوش او كاري، ما تدخلش. هذه اش تاع ايكغاك، لانه باش تفهموا البلو انكليني باش نتبعوا. لا ماس تكون هنا، هاو الارتفاع، لا ماس تولي هنا، هاو الارتفاع، دونك هبطت هكذا. هذا ايكغاك. لاحظوا معايا بلي نقدر ندي هذا التريانجل، هاو ايكغاك وهاو اكس وهاو 30. لو تلاحظوا معايا نلقى بلي الايكغاك راح يساوي اكس سينوس 30، والاكس وشنو هو؟ هو 2 زر تيتا، دونك راح تجيني سينوس 30 اللي هي ستين فالور 2 زر تيتا. كيف نلقى بلي لا هوتور يعني اش دلتا اش تاع هذه كيف اون فونكسيون دو تيتا برك، ما كان لا كوسينوس، ما عندي لا كوسينوس ولا او كاري، وبالتالي ايضا ما تدخلش. الان اللي يحب يدير لا كونديسيون ديكيليبر ثم يسامبليفي لينيرجي بوتونسيال، انا درت فيديوهات من قبل ومشروحه في الكور ايضا كذلك. المبدا هذا مبدا هو الاصل، هو صحيح، لكن لما تقدر تتوصل للنتيجه مباشره لا داعي لتضييع الوقت من اجل شيء يمكن يعني معرفته من الوهله الاولى. المهم المبدا لازم تكون تعرفه، ولكن تقدر تستعمله بطريقه ذكيه. الفائده احنا اذا نحسبوا غير لينيرجي بوتونسيال دو غوسور. دونك راح تساوي ان دومي كا، نسمو البوان هذا اخواني الكرام. لازم احيانا انت سمي لي بوان تاعك باش تكون عندك يعني الريبير معين تخدم عليه. دونك راح تجينا هذا هو البوان اللي راهو فيه الرسول. دونك لو رسول يتمدد او يتقلص على حسب لو ديبلاسمون تاع لو بوان اللي راه مربوط فيه لو رسول. شي منطقي وواضح. اذا راح تجيني اكس او كار. الاكس ا هذا اخواني هو نفسه هذا الديبلاسمون اكس. رجل خيط عديم الامتطاط، دونك واش يديبلاسي من يديبلاسي من، واش يديبلاسي الطرف اللي من يديبلاسي الطرف اللي منا. وبالتالي اخواني الكرام بالتالي هنايا راح تولي عندي اكس هذه تساوي 2 زائد تيتا. دونك هذه راح تخرج لي ان دومي كا 4 ار كاري تيتا. لو نحب نحطوها اون فاكتور هذا هو كازيرو، هذا هو كازيرو صح. اذا هذا بالنسبه لينيرجي بوتونسيال. بقات لنا l'énergie de dissipation T. كيف n demi x par exemple سمو هذا le point B. donc تجيني x point B au carré. donc تجيني هنا C
إكس بي واش يساوي إخواني الكرام؟ تبعوني. إذا كان هذا درنا بتيتا، هذا أيضا راح يدخل بتيتا. دونك إذا كان هنا عندي 2 زير تيتا، هنا مادامو أيضا عندي ريون 2 زير، دونك هنا كيف 2 زير تيتا. دونك إكس بي هو نفسه إكس أ، برك بالموان، موان نديرو موان. لو موان أو كاري ما يأثرش، دونك نبدوها نفسها. دونك هذا راح تجيني ان دومي سي 4 ار أو كاري تيتا بوان كاري. علاش حاجة هذه تساوي 2 زير تيتا، دونك أو كاري تولي 4 ار. لا فيتاس تيتا بوان إكس بوان تيتا بوان. إذا لو تحب تعرف سي زيرو تاعك هذا. إذا ليكواسيون ديفيرونسيال إخواني الكرام هي ام زيرو تاعنا اللي خرجت لنا 2 ام ار أو كاري بلس 5 ام ار أو كاري عفوا ار صغيرة هنا تيتا دو بوان بلس 4 كا ار أو كاري تيتا بلس 4 سي ار أو كاري تيتا بوان تساوي صفر. هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون. نتوقف هنا ونرجع في الجزء الثاني لنجيب عن السؤال الثاني. إلى ذلكم الحين أستودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.